في آية لفتت انتباهي: قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن. الآية هذه لها معنى قريب مباشر يمكن أن يفهمه أي شخص دون عناء أو جهد كبير، وهو أن الله هو الرحمن وبأي اسم تشاء ادعو. أما المعنى البعيد الذي يطويه النص للباحث والمتأمل هو الفارق بين مقام الألوهية ومقام الرحمة. كلمة الرحمن في مبناها ومعناها تختلف عن كلمة الرحيم، فيها تكثيف للرحمة، ولفظ الجلالة الله هو الاسم العام الأشمل الذي يعبر عن كل صفات الله. فإذا قلت الله يمكن أن تقول بعدها رحيم، جبار، متكبر أو غفور أو منتقم. أما اسم الرحمن فهو اسم له خصوصية شديدة لا يمكن أن يقترن بأي صفة غير الرحمة، وبذلك يخطط الله لك الطريق حتى لا تشق على نفسك. فاسلك إذا شئت طريق الله أو اسلك طريق الرحمن، فكلاهما يوصلك إلى مبتغاك. وحدد شكل علاقتك واتصالك بالله كما تشاء. إذا كنت تعبد الله أو كنت تعبد الرحمن فأنت تعبد إلها واحدا على كل حال، لكن شكل عبادتك ومقامك الذي أقمت فيه نفسك هما ما سيختلفان. بمعنى إذا كنت طبيبا اسمك محمد، عندما أناديك يا محمد أو عندما أناديك دكتور محمد، في النهاية أنا أنادي شخص واحد وليس شخصين، لكن طريقة ندائي لك ستحدد شكل علاقتنا. ولله المثل الأعلى، طريق دعائك لله سيحدد شكل علاقتك به. أهي علاقة مبنية على التكاليف والضوابط والخوف والطمع، أم هي علاقة محب بمن يحب؟ الأحرى أنك في كلتا الحالتين ستصل إلى ما تريد إن شاء الله، بمعنى أنك ستنجح إذا ما اعتبرت وجودك في الدنيا اختبارا يجب عليك اجتيازه، لكنك ستتفوق إذا ما اعتبرت أن وجودك في الدنيا منحة إلهية عظيمة لتتذوق لذة حب الله والاقتراب منه. الحاصل على 50% في الثانوية العامة والحاصل على 100% كلاهما يكتب في شهادتهما ناجح، لكنهما أبدا لن يجلسا على نفس المقعد في الكلية. نحن طبعا لا ننكر أن يعبد الله خوفا أو طمعا، فقد أقر ذلك سبحانه لأنه أعلم بالنفس البشرية ومقاماتها، وهو بعلمه خلق الخوف والطمع ليصلح بهما نفوسا لن تنصلح بغيرهما. لكن لك أنت، وخطابي لنفسي أيضا، أليس الأحرى أن يعبد الله محبة؟ والذين آمنوا أشد حبا لله، كما قال الله: من سيحبك أكثر من الرحمن؟ من سيحبك أكثر منه سيبقى معك للنهاية. طيب تعال نشوف مشهد النهاية. يوم تذهل كل مرضعة عما أرضعت، يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه. هل في حياتك من هو أهم وأعز وأغلى من هؤلاء؟ هؤلاء لن يتخلوا عنك فحسب، سيفرون منك. هل تعلم من سيبقى لك ذلك اليوم؟ الرحمن. وخشعت الأصوات للرحمن فلا تسمع إلا همسا. يومئذ لا تنفع الشفاعة إلا من أذن له الرحمن. يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن. موقف مهيب جلل تقف فيه وحيدا خائفا، تحمل فوق كتفيك ذنوبك، تخلى عنك أقرب الناس لك، فتجد الله رغم كل ما اقترفته في حقه يتحدث عن ذاته بوصفه الرحمن، لا الجبار ولا المنتقم، الرحمن. أعتقد أنك قد عرفت الآن من سيبقى معك إلى النهاية ومن سيتخلى عنك. لعلك قد أدركت من يحبك ويجب أن تحبه وأن تعبده لأنك تحبه، ولك الاختيار: أتدعو الله أم تدعو الرحمن؟ السلام عليكم.